هاي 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 بنات مول الطوبيس، اش هاد الفضيحة؟ اش هاد الشوهه اللي درتو في راسكم؟ ماشي حشومه عليكم؟ ماشي عيب عليكم؟ هادشي اللي كنتو كتبحثوا عليه وراكو كديروه دابا. ايه من زمان وانتم كتقلبوا على الشوهه، على الفضيحة، وطلقتوا غير باش تمشيو وتمشيو غاديين بوحدكم بلا رجال بلا مرافقة، بلا ما كاين اللي يدعمكم ولا اللي يحضيكم ولا اللي قابلكم ولا اللي يفرع عليكم راسكم. غاديين هكا غير نتوما وولادكم، ناشطين ضاحكين مع راسكم، الدنيا هانيه. واحد السلام عليكم يا خوتي يا خواتي ويا المتابعين الكرام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، تكونوا في تمام الصحة والعافية، وتكونوا في احسن الاحوال والتيسير وراحة البال والرزق الوفير ان شاء الله. قولوا امين. بغيتكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير وتخليوا لي like، كثروا من les likes، راه ما كتخلصوا عليهم ما والو، الله يرحم لكم الوالدين. وكثروا لينا التعاليق، قولوا لنا الاراء ديالكم، واللي باقي ما يشترك بغيتكم تكثروا من الاشتراك، كثروا. الى ما عجبكم من بعد المحتوى زولوه، الدنيا هانيه، مرحبا على الراس والعين، ولكن فرحونا شوية بداك الاشتراك، واخا تزول من بعد ما عادش ما كاين مشكل، غير فرحونا فرحونا، ما تخسروا والو. الله يهديكم والله يحفظكم والله يعطيكم ما تمنيتو. ايوا واش غادي نقول لكم؟ ايوا اليوم جينا نهضروا على مولات بنات مولات الطوبيس، بنات مول الطوبيس ماشي بنات مول الطوبيس. يا ويلي مالي انا عاوتاني عقلي مشى مع بنات مول الطوبيس ولا بنات مولات الطوبيس، ولكن عمقتوني يا بنات مول الطوبيس. اش هادشي اللي درتو فيا واللي درتو في الناس؟ اش هادشي؟ راه حشومه عليكم، عيب وعار، تمشيو وتساراو، ما خليتو حاحه ملاحة، ما خليتو البحوره، ما خليتو الغابات، ما خليتو الساحات، ما خليتو النزاهات، ما خليتوش الخارج، ما خليتوش. علاش نتوما غاديين ضاحكين ناشطين بحال الجيش، وغاديين غاديين مع ولادكم وبناتكم، حتى نتوما لابسين ناشطين، الدنيا هانيه، ما كاينش اللي يحكمكم وما كاينش اللي يقول لكم ارساو بقاو في ديوركم. انتم العيالات ماشي ديال المساريه ولا ماشي ديال التفواج، ماشي ديال الحياة بصفة عامة. علاش كانوا باغيين يطلقوا؟ وعلاش طلقوا اصلا من رجالتكم؟ علاش طلقوا اصلا من رجالتكم؟ كان خاصكم تصبروا على الذل وعلى المهزلة وعلى البخل والشح وعلى قلة او انعدام المعاملة وانعدام الاحترام. كان خصكم تصبروا على هذا الشيء. وعلاش؟ حيت نتوما عيالات. الراجل معليش يخون ويعيش غير لراسو، يكون اناني، ما يحترمك، ما يصونك، ما يقدرك، معليش، ولكن خصك تصبري تصبري صبري بنت الناس باش تسماي بنت الناس. خصك تصبري على الذل، وخصك تصبري على القهر، وخصك تصبري على النقير ديال العجوزة و اش غادي نقول لكم، واللوسات المشرارات. صبري باش تسماي بنات الناس. علاش انت ما خصكيش تطلقي وتعيشي حياتك وتباني بحال دابا نقية وزوينة وزيانيتو؟ لا انت ولا اختك ولا سعاد ولا الاخرى زيانيتو كامل، ما خصكمش تزيانو. ايوا ما خصكم ترتبوا حوايجكم، ما خصكمش تأنقوا لراسكم، ما خصكمش تخرجوا ولادكم حتى هما يفوجوا وتلبسوهم وتوليو نقيين وانيقين وراقيين. علاش عيب هادشي اللي كديروا يا بنات مول الطوبيس؟ واحشموا على عارتكم، راكم فضحتوا راسكم وفضحتوا الناس، ما خليتوا ما يقولوا لكم، عياو معاكم، حشموا. راه هادشي اللي كديروا ماشي هو هذاك، ما كانش خصوصا انت يا سميرة، ما كانش عليك اطلاقا انك تطلقي وتنجحي في حياتك، ماشي من المفروض اطلاقا، لانه انت ما كانش خصك تخرجي المواهب ديالك، كان خصك تبقاي تحت الصباط، بالخصوص انتيا كان خصك تبقاي تحت الصباط ماشي المفرقع المخسور يحكك فيما بغيتي. يجري عليك من بيت النعاس وينعسك في بيت ديال البقر. هذاك البيت كان داير بحال بيت البقر، ولكن خصكي باش تكوني بنت الناس خصكي تصبري وتراعي الظروف وتحترمي راجلك، وما خصكيش تخرجي الاسرار ديالو، ما خصكيش تصوريه ولا تفضحيه. وحتى الا كان اتهمك بالخيانة معليش، هو يخون معليش، ولكن يتهمك انت بالخيانة وما دايرة والو، لا بنت الناس انا ما رانيش معاك. ما خصكيش تاخذي الادلة ولا تصوري الفضايح وتبهتي المعيشة اللي كنت عايشه فيها، ولا تطلبي طلاق، ولا تطلبي بالحقوق ديالك ولا بالحقوق ولادك. علاش ولادك غادي يعيشوا نقيين وغادي يدخلوا المدارس يضحكوا وينشطوا؟ فاش كانوا تماك في البادية كانوا احسن، كانوا دائما مربطين في التراب، ما كاينش اللي يديها فيهم، ما كاينش اللي يردهم عنده، ما كاينش اللي يقابلهم، ما كاينش اللي يراعيهم. انت خدمي على الفيديوهات، ولكن ولادك خليهم لله في سبيل الله، خلي الزنقة والناس يربيهم ويراعيهم. علاش انت غتقابلي ولادك؟ ياك راكي تحت، ياك راكي مزوجه، ايوا معليش الدنيا لا طالما راكي مزوجه ما عليك. انت المهم خدمي على الزوج ديالك، ديري لي فيديوهات وفكري اش من موضوع اش من فيديو تصوري ليه باش يجي الفلوس، وفكري في العناوين مزيان. ولكن ولادك معليش لا طالما راكي تحت الجناح ديال الزوج ديالك معليش، خليهم يديروا في الزناقي في الفيافي والقفار، معليش يتعرضوا الاذى الافاعي، يتعرضوا لاذى الناس، يتعرضوا الله يستر الكلاب الضالة، معليش المهم راكي مزوجه. اما انت يا سعاد اش غادي نقول لك؟ هاي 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 هاي، حتى هادي خرجوا ليها القرون، خرجوا ليها القرون. قالت لكم حتى انا باقي راني زوينة وراجخه غادي نولي كلب البلاره. فينك فينك فين هاد الزين؟ فين فين فين؟ اصلا راكي منورة وراكي تبارك الله. اش كنقول انا؟ وكتحلمي وكتزيدي تفقسي عباد الله وباغيه ديري الشفط. علاش كنتي ديري الشفط؟ واش غديري بهاد الشفط؟ علاش غادي تزوجي من بعد؟ وشكون غادي يتزوجك؟ لربما غير تطلقي ممكن يخطفوك من الدقيقة الاولى. اي فعلا راه اصحاب القنوات كيتزوجوا اكثر من اصحاب النساء العاديات. واش غادي نقول لك؟ اش غادي نقول لك؟ راكو عيقتو شوية، خرجتو الدراري، ضحكتوهم، فوجتو عليهم، لبستوهم مزيان نقيين، وحتى نتوما فوجتو على راسكم. اللمة ديالكم الزوينة كتقتل، كتضرب بحال السهم في القلب شي وحدين. ايوا ما خصكمش تفوجوا على راسكم. ايوا ها هو المفرقع قال سعاد والله ما تهنى بديك التفويجه. ها هو خرج ليها بالليل خرج ليها كيكشكش عليها. ايوا شوف يا العيالات، اللهم كيفاش كيقولوا، اللهم القهره اللهم ولا زوج القهره. كملوا من عندكم الجملة الاولى، انا راه مشات لي في هذه اللحظة. ايوا المهم البنات غادي نقول لكم اللي ما لقات شي الراحة مع زواجها وكتحس راسها مذلوله، راه الطلاق ماشي عيب والزواج زوين، ولكن الا كان الراجل كيحترم وكيقدرك وكيقوم بالواجبات ديالو معاك، الا كان ولد الناس وكيقوم بالواجبات ديالو وكيقدرك ويحترمك ويصونك ويكبر بك قدام الناس، واش دي به ب10 د اليدين والسنين، ولكن بلا ما تطيحي من قيمتك. اما الا كان دلك وكيطيح من قيمتك وما معبركش بصفة نهائية، الطلاق الله سبحانه وتعالى خلقوا لهادشي، لان الله سبحانه وتعالى كرم المراة، والطلاق ماشي عيب. شي مرات الطلاق كيكون انطلاق، وما تسمعوش الكلام هادوك الناس اصحاب اعداء المراة، اعداء المراة اللي كيبغيو دائما المراة تكون تحت الصباط، ما يبغيوهاش يكونوا عندها الفلوس وتكون عندها الحرية وتعيش الحياة ديالها وتبدا الحياة ديالها من جديد وتكمل قرايتها وتخدم وتشوف المستقبل ديالها. حيت غير كتزوج واخا تكون عندها 18 عام يقولوا لها راكي شرفتي. لا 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 يا خوتي، واخا تكون عندك 80 عام الا ما تفاهمتيش مع داك المدلدل اللي عندك غير عطية ركلة.